الو، الو، منو؟ بقاية؟ منو حضرتك؟ اني بقة. وش رايد بقة؟ اريد اخذ من وقتك 5 دقايق. انا هسه ما فارغة، شو تريد؟ احكي بسرعة. اني معجب بيك من ايام السطح، من ايام ما كنا نقرص سوا، ايام ما كنا نختل جوا البطانية وما يوقفنا الهوى. لا بالله، خاف ما تقبل. ليش ما اقبل؟ انا احبك بقاية، احبك بقاية. انت لو صدق تحبني تعال اخطبني من اهلي. مو اهلك خاف يطلبون مهر هواي واني ما اقدر عليه. لا، اهلي يطلبون اذا كلش كلش فد لترين ونص دم. يا يابا، يا ابويا، انا ايش متزوج خفاش؟ انت كلش بقى، وش دعوة يا بهالمهر هذا الغالي؟ ولازم اني ولازم كل هذا اقرص العالم كلها. اي عادي، اللي يحب يضحي.